اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا لك الحمد، أنت المتوحد بالقدرة والسلطان المتين، ولك الحمد أنت المتعالي بالعز والكبرياء وفوق السماوات والعرش العظيم. ربنا ولك الحمد، أنت المكتفي بعلمك والمحتاج إليك كل ذي علم. ربنا ولك الحمد يا منزل الآيات والذكر العظيم. ربنا فلك الحمد بما علمتنا من الحكمة والقرآن العظيم المبين. اللهم أنت علمتناه قبل رغبتنا في تعلمه، واختصصتنا به قبل رغبتنا بنفعه. اللهم فإذا كان ذلك منا منك وفضلا وجودا ولطفا بنا ورحمة لنا وامتنانا علينا من غير حولنا ولا حيلتنا ولا قوتنا، اللهم فحبب إلينا حسن تلاوتي وحفظ آياتي وإيمانا بمتشابهه وعملا بمحكمه وسببا في تأويله وهدى في تدبيره وبصيرة بنوره. اللهم وكما أنزلته شفاء لأوليائك وشقاء على أعدائك وعمى على أهل معصيتك ونورا لأهل طاعتك، اللهم فاجعله لنا حصنا من عذابك وحرزا من غضبك وحاجزا عن معصيتك وعصمة من سخطك ودليلا على طاعتك ونورا يوم نلقاك نستضيء به في خلقك ونجوز به على صراطك ونهتدي به إلى جنتك. اللهم إنا نعوذ بك من الشقوة في حمله والعمى عن عمله والجور عن حكمه والعلو عن قصده والتقصير دون حقه. اللهم احمل عنا ثقله وأوجب لنا أجره وأوزعنا شكره واجعلنا نراعيه ونحفظه. اللهم اجعلنا نتبع حلاله ونجتنب حرامه ونقيم حدوده ونؤدي فرائضه. اللهم ارزقنا حلاوة في تلاوتي ونشاطا في قيامه ووجلا في ترتيلي وقوة في استعمالي في آناء الليل وأطراف النهار. اللهم واشفنا من النوم باليسير وأيقظنا في ساعة الليل من رقاد الراقدين ونبهنا عند الأحايين التي يستجاب فيها الدعاء من سنة الوسنانين. اللهم اجعل لقلوبنا ذكاء عند عجائب التي لا تنقضي ولذاذة عند ترديده وعبرة عند ترجيعه
ونفعا بينا عند استفهامه. اللهم إنا نعوذ بك من تخلفه في قلوبنا وتوسده عند رقادنا ونبذه وراء ظهورنا، ونعوذ بك من قساوة قلوبنا لما به وعظتنا. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات، وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات، وكفر عنا بتأويله السيئات، وضاعف لنا به جزاء في الحسنات، وارفعنا به ثوابا في الدرجات، ولقنا به البشرى بعد الممات. اللهم اجعله لنا زادا تقوينا به في الموقف بين يديك، وطريقا واضحا نسلك به إليك، وعلما نافعا نشكر به نعمائك، وتخشعا صادقا نسبح به أسماءك، فإنك اتخذت به علينا حجة، قطعت به عذرنا، واصطنعت به عندنا نعمة قصر عنها شكرنا. اللهم اجعله لنا وليا يثبتنا من الزلل، ودليلا يهدينا لصالح العمل، وعونا هاديا يقومنا من الميل، وعونا يقوينا من الملل، حتى يبلغ بنا أفضل الأمل. اللهم اجعله لنا شافعا يوم اللقاء، وسلاحا يوم الارتقاء، وحجيجا يوم القضاء، ونورا يوم الظلماء، يوم لا أرض ولا سماء، يوم يجزى كل ساع بما سعى. اللهم اجعله لنا ريا يوم الظمأ، وفوزا يوم الجزاء، من نار حامية قليلة البقيا على من بها اصطلى وبحرها تلظى. اللهم اجعله لنا برهانا على رؤوس الملأ، يوم يجمع فيه أهل الأرض وأهل السماء. اللهم ارزقنا منازل الشهداء، وعيش السعداء، ومرافقة الأنبياء، إنك سميع الدعاء. صلاة